يوم بالتلفن اثنين، لا رح تبطلها هالخصلة. يعني طيب خطيبتي شو؟ ايوه خطيبتي انا. خطيبتك. بدنا ننسق، بدي نسق. حلو حلو كثير، يا بلا مخ، يا بلا تهذيب، يا بلا اخلاق. انت مرة، انت مرة، انت مرة ما بتعرفي تحافظي على بيتك. يا استاذ، بترجاك ما تفهمنا غلط. انت ست بوزك، انت بالتحديد ست بوزك، انت بلا مخ اكثر منا، بدل ما ترشدها ما تهديها اضرب منا طلعت. شو الاسم بالخير؟ ريكو. ريكو حبيبي please، حبيبي الانسي اللي شفته، اللي شفته انه ممكن، بس please حبيبي، بس جرب تفهمني وسامحني، بس اذا مش كرمالي كرمال اولادنا. ما كرمال اولادنا عم بحكي انا، كرمال مين؟ حضرتك نايمة انت والخواجه ريكو وتاركي الباب مفتوح، تاركي الباب مفتوح يا بلا مخ. بركي فات حدا وسرقنا، والايبادات تبعول الاولاد محطوطين على الطاولة. ايه انا منين بجيب لهم بعد ايبادات للاولاد؟ ما انا بقدم قلبي جبت لهم ايبادات. تترك الباب مفتوح؟ انا تاركه الباب مفتوح؟ ايه نعم. لك غبية، لك غبية، طايشه يا baby، طايشه. طب سامحني، بوعدك ولا مرة بقى رح اترك باب مفتوح ولا شباك مفتوح ولا شيء، رح انتبه. خلص انا سكرته. انا سكرته حياتي مثل الحصان. برافو، سكرته وراي. ميرسي حياتي. شفت؟ لك الله يخليك. وحديها؟ وابدا كنت بسفقك على نيعك، بس بس بخاف ما يقولوا عم عنفها لمرتي. معك حق، معك حق. لك خلي لي اياك، لك خلي لي اياك يا تاج راسي، يا تاج البيت. معك حق.